السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الثاني اللي عنده علاقة بالموديول ديال لا فيزيولوجي فيجيتال. من بعد ما تكلمنا في الفيديو الاول على لا ديفينيسيون دو لا كرواسونس، لا ديفيرونس انتر لا كرواسونس او سونس ستريكت et لا كرواسونس او سونس لارج. دابا ان شاء الله غنتكلموا على لي سونتر جينيراتور اولا لي ميريستيم اولا لي زون ميريستيماتيك. عندهم بزاف التسميات، شنو كيعنيو هاد لي زون، مناش كيتكونوا، شنو هما الخصائص ديالهم اكسيتيرا. قبل خصنا ندخلو واحد المقدمه اللي عندها علاقه بلا كرواسونس، لي فينومين دو لا كرواسونس. دونك لا كرواسونس فيها دو فينومين. ملي كتكون عندنا واحد لا بلونت، دونك عندنا لي غاسين، عندنا لي فوي، وعندنا هنا ان بورجون. دونك من بعد نقول لكم شنو كتعني بورجون اكسيتيرا. هاد لو بورجون هذا فيه دي سيلول اللي كنقول عليهم امبريونير، خلايا جذعيه، سيلول امبريونير اللي كتكون سو سون دي سيلول اللي هما جون، اللي هما اللي كيديروا لا مولتيبليكاسيون سيلولار. تما فين كطرا لا مولتيبليكاسيون سيلولار، يعني تما فين كطرا لا كرواسونس او سونس ستريكت، او سونس ستريكت كما قلنا في الفيديو الاول. وكاينين بزاف ديال لي زون اللي فيهم هاد لي سيلول ميريستيماتيك، كاينين وحدين اخرين هنا وحدين هنا وكاينين هنا عاوتاني. ما عليناش، حنا نردو البال غير لهذا. هادو كيتسماو دي بورجون، هذا كل هو اللي قلنا هنا كيتسماو دي بورجون فيجيتاتيف. دونك كيتسماو دي بورجون فيجيتاتيف، وهما دي سيلول امبريونير، هما المسؤولين على الحياة ديال لا بلونت. مادام هما كاينين دونك لا بلونت كتكون اون سيرفي. دونك من بعد هاد لا بلونت هادي ملي غتبغي دير ليا لا مولتيبليكا، ملي غتبغي تعطينا اون اوتر بلونت، هاد لو بورجون هذا اللي هو بورجون فيجيتاتيف كيتحول ان بورجون ريبرودكتور، كيتحول ان بورجون ريبرودكتور. هاد لو بورجون ريبرودكتور كيعطيك اون فلور، وهاد لا فلور هي اللي كتعطي لا غرين، البذره، باش تعطيك هاد لا نوفيل بلونت. ضروري البورجون فيجيتاتيف خاصو يتحول لبورجون ريبرودكتور. اون فوا هاد لو بورجون فيجيتاتيف كيتحول لبورجون ريبرودكتور، هاد لا بلونت الاولى كتموت، حيت ما بقاش عندها لو بورجون فيجيتاتيف. حيت قلنا قبل في لو بورجون فيجيتاتيف هي الخلايا الجذعيه، هي اللي كتكونسيرفي لا سيرفي دو لا بلونت، هو المصدر، هو الاساس. سورتو هاد الفوقاني هو كلشي، هو اللي كيعطي كلشي. دونك الى تحول لبورجون ريبرودكتور، بورجون ريبرودكتور عنده وظيفه وحده، هو يعطيك اون فلور. لا فلور كتعطي لا غرين، لا غرين كتعطيك اون نوفيل بلونت، دونك هاد لا بلونت كتموت. وبالتالي لا كرواسونس هو عباره عن دو فينومين. لا كرواسونس c'est un phénomène reproducteur plus c'est un phénomène végétatif. Est-ce que c'est un phénomène reproducteur? C'est l'apparition du bourgeon reproducteur. L'apparition du bourgeon reproducteur il est issu de la transformation du bourgeon végétatif. يعني هو أصلا جا من تحول ديال le bourgeon végétatif. C'est l'induction florale bien sûr، حيت le bourgeon reproducteur تيعطيك la fleur، يعني c'est une induction باش نعطيوك اون فلور. لا كرواسونس عاوتاني تنقولو سي ان فينومين فيجيتاتيف. علاش؟ حيت هذاك اللي قلنا قبيله، هذا اللي قلنا هذا الرئيسي اللي كيكون هنا، منين لا بلونت منين تتكبر تيعطي هذا تيعطي دي فلور، عفوا دي فوي، و او نيفو دو سي فوي كيكونوا اوتر بورجون اخرين هنايا. يعني كان في الاول غير واحد، من بعد عطيناك ثلاثه. دونك هذا سي اون كرواسونس، ولكن عباره عن فينومين فيجيتاتيف ماشي فينومين ريبرودكتور. يعني ما عطيناكش فلور، عطيناك دي بورجون فيجيتاتيف، وبالتالي راه كان اسيغي لا سيرفي دو لا بلونت، يعني كنحافظ على لا بلونت باش تبقى حيه.
وهذا هو الفرق ما بين الفينومين ريبرودكتور والفينومين فيجيتاتيف. دابا كاينه واحد لوكا اللي خصنا نفهمو شنو هو الفرق ما بين لي بلانت انويل ولي بلانت فيفاس. شنو هو الفرق ما بين لي بلانت انويل لي بلانت فيفاس؟ لي بلانت انويل هما اللي كيدوزو تقريبا عامين كيموتوا. لي بلانت فيفاس كيبقاو بزاف. علاش؟ هذا عنده علاقه بلي بورجون ريبرودكتور لي بورجون فيجيتاتيف. لي بلانت انويل هذاك لو بورجون فيجيتاتيف عنده مثلا 3 ديال لي بورجون فيجيتاتيف كلهم كيتحولوا لدي بورجون ريبرودكتور، وبالتالي هذوك لي بورجون كاملين كيتحولوا لدي فلور، وبالتالي راه انا كونسوميت كاع لي بورجون فيجيتاتيف اللي كاين عند لا بلانت. اذا هذه من بعد ما غتعطينا دي غرين اش غيطرى ليها؟ غادي تموت. دونك بلانت انويل. اما لي بلانت فيفاس هما اللي كيبقاو حيين بزاف بحال الاشجار اكسيتيرا. هاد لي بلانت اش كيديروا؟ راه كيعطيو دي فلور، يعني كيديروا لا مولتيبليكاسيون. غير هو ماشي هاد 3 كاملين غيعطيو دي فلور، غير واحد فيهم مثلا هو اللي غادي يتحول لدي فلور. صافي لي زوطخ شنو غيديروا؟ غي اسيغيو لا سيرفي دو لا بلانت. يعني هاد الجوج هادو هما اللي غيخليو لا بلانت تبقى حيه. الوغ هادي غتعطينا دي غرين باش نعطيوك اون نوفيل بلانت. دونك هذا هو الفرق ما بين بلانت فيفاس و بلانت انويل. وبالتالي هذه هي الاهميه ديال بورجون فيجيتاتيف في الحياه ديال لا بلانت. والفرق ما بين لا كرواسونس اللي هي عباره على فوا ان فينومين ريبرودكتور اي ان فينومين فيجيتاتيف. دابا نشوفوا بلي ان لا كرواسونس اللي هي لا كرواسونس au sens strict يعني la multiplication cellulaire تنقولوا عليها c'est un phénomène indéfini, c'est un phénomène localisé. شنو هي indéfini؟ هي غير محدودة. كل ما انه لا بلانت باقا حية باقا كاينة، الا ان لي بورجون فيجيتاتيف كاينين، الا ان لا مولتيبليكاسيون سون ستريكت راها انديفيني يعني غير محدوده. يعني ماشي لا بلانت هذه مثلا عندها لي بورجون فيجيتاتيف وكتبقى وما غاديرش لك لا مولتيبليكاسيون. مادام عندها لي بورجون فيجيتاتيف غادير لك لا مولتيبليكاسيون. دونك لا مولتيبليكاسيون سي فينومين انديفيني، ماشي وقت ما رشقات ليها غتبقى دير لا مولتيبليكاسيون. سي ان فينومين انديفيني. سي ان فينومين لوكاليزي بمعنى انه ما كطراش في اي مكان كان. يعني لا مولتيبليكاسيون ما غطراش لك في لي فوي، ما غطراش لك هنا في لي تيج، كتكون في دي سونتر ميريستيماتيك اولا كيتسموا دي سونتر جينيراتور. وهاد لي سونتر ميريستيماتيك اولا جينيراتور كيتكونوا من دي سيلول ميريستيماتيك، خلايا جذعيه امبريونير، وهما المسؤولين باش يعطيوك لي زورغان. فوالا. وفي هاد لا فوتو هادي غنعرفوا الانواع ديال لي سونتر ميريستيماتيك اللي كاينين عند لا بلانت. عندنا الفوق هنايا في هاد البلاصه هادي دائما كاين ان ميريستيم ابيكوكورينير، كيتسمى ميريستيم ابيكوكورينير او لو بورجون تيرمينال. سي ان سونتر ميريستيماتيك كيتكون من خلايا جذعيه اللي كدير لا مولتيبليكاسيون سيلولار وبالتالي كتعطينا لي زورغان. كاين عاوتاني ميريستيم ابيكو راسينير، كاين في الاخر ديال لي راسين. كاين عاوتاني دي ميريستيم انتركالير اولا كيتسماو دينو. الا شديتي واحد لاتيج راه يبانو كيخرجوا منه واحد العقد، راه سي ان ميريستيم انتركالير كنقولوا عليهم لي نو. وكاين ان ميريستيم اكسيير كيكونوا في الاخر ديال لي فوي،
في الاخر ديال لي في غتلقاهم دي بورجون اكسيير اولا دي ميريستيم اكسيير. دونك فوالا عندك هادو هما لي سونتر جينيراتور اللي كيتكونوا من دي سيلول ميريستيماتيك اللي كيديروا لا مولتيبليكاسيون، اللي ما خصهمش يتقاسوا، ما خصهمش يتحولوا لي بورجون ريبرودكتور، ما خصهمش يعطيو دي فلور، والا ان لا بلانت غادي تموت. ماشي زعما ما خصهمش يعطيو دي فلور، لا، على حساب لي بلانت انيير راه كيعطيو دي بورجون ريبرودكتور باش يعطيو دي فلور اللي غيديروا لا مولتيبليكاسيون. يعني ماشي زعما شي حاجه خايبه ان لا بلانت تموت، لا، لا بلانت غتموت ولكن راه غتعطي لي غرين باش تعطي اوتر بلانت. غنساليو بالفرق ما بين سيلول جون و سيلول اجي. دونك مثلا هنايا راه كاين دي سيلول اللي هما اجي، هنا سو سون دي سيلول اللي هما جون. دابا نشوفوا علاش لي سيلول جون كيقدروا يديروا لا مولتيبليكاسيون وهاد لي سيلول اجي ما كيقدروش يديروا لا مولتيبليكاسيون. دونك لا ديفيرونس ما بين لي سيلول جون و لي سيلول اجي، اول حاجه كنشوف لا ديفيرونس هو او نيفو دي باروا. هاد الباروا عند لي سيلول جون سي ان باروا اللي هو مانس ضعيف هشيش. الوغ هنا عندهم ان باروا ريجيد، باروا ريجيد يعني قاصح شويه صلب. داكشي علاش لي سيلول جون كيقدروا يديروا لا مولتيبليكاسيون. الفرق الثاني هو لا فاكيول. هنا عندنا اون غروند فاكيول بالازرق، الوغ هنا عندنا دي بيتي فاكيول صغيورين هنايا. يعني هاد لي سيلول اجي شكون اللي خلاها تكون طويله هكا ومجبده؟ هو الماء، لي فاكيول كيعمروا بالماء. من بعد عندك النواة، هنا عندك نواة كاينه في لو سونتر. الوغ هنا النواة غادا للحاشيه، غادا لفيغ لي باروا. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك اللي كيسيباريو لا سيلول جون ولا سيلول اجي، واللي كيخليو ان لا سيلول جون تكون عندها القدره ديال لا مولتيبليكاسيون. وهادشي اللي كاين. شكرا على المتابعه والى اللقاء.